Salut les élèves. Dans cette journée, on va voir l'œuvre d'Ahmed Sfraoui, La boîte à merveilles. Suivez avec moi s'il vous plaît. Je lis. Le soir, quand tu dors, les riches dans leur chaude couverture, les pauvres sur les marches, haut sur les marches des boutiques, haut sur les porches des palais. Moi, je ne dors pas, je songe à ma solitude et j'en sens le poids. Ma solitude. Le narrateur اللي هو سيدي محمد كيقول لنا في الليل باش كيكون كلشي ناعس، يعني الأغنياء كيكونوا في الحجرات ديالهم، الفقراء كيكونوا في الأزقة المهمشة. كيقول لنا بلي هو منعش كاع كيفكر غير في الوحدانية ديالو اللي ما كتنسالوش بحال اللي عدات البارح. Je vois au fond d'une impasse que le soleil ne visite jamais. Un petit garçon de 6 ans dressait un piège pour attraper un moineau, mais le moineau ne vient jamais. يعني كيقول لنا je vois au fond d'une impasse، يعني كنشوف بلي الشمس مبغاتش كاع تشرق. Un petit garçon de 6 ans، يعني طفل صغير في عمره 6 سنين بغى يربي ولا يروض واحد الموانو، واحد الطائر، ولكن داك الموانو ما كيجيش عنده كاع. Il désire ce petit moineau. Il ne mangera pas, il ne martyrisera pas. Il veut en faire son compagnon. يعني كيقول لنا بلي مبغاش ياكل ومبغاش يجي عنده، مشى باش يشوف البديه ديالو. لي بيي نو، يعني الاقدام حفيانه، يعني رجليه حفيانه. Sur la terre humide، على ارض مبلله. Il court jusqu'au bout de l'arrière pour voir passer les uns et revient s'asseoir sur le pas de la maison. Et attendre l'arrivée de moineau qui ne vient pas. يعني كيرجع كيريح فوق الدار، كيمشي باش يشوف الحمير، كيرجع كيريح فوق الدار، كيتسنى العوده ديال داك الطائر اللي ما كيرجعش كاع. Le soir, il rentre le corps gros, les yeux rouges, balançant au bout de son petit bras un pigeon fil de cuivre. يعني في الليل كيوصف لينا داك الطائر ولا داك العصفور، يعني قلبو الكبير، عينيه الحمر، جنيحاتو اللي هما صغيورين، واحد الطائر اللي عنده خاتم نحاس. كيدوز كيقول لنا nous habitions دار الشوافة، يعني نحن نسكن في دار الشوافة، لا ميزون دو لا فويونت، يعني كيقول لنا بلي دار الشوافة effectivement au rez-de-chaussée، يعني بالضبط في السفلي. Habiter une voyante de grande réputation, des quartiers les plus éloignés, des femmes de toutes les conditions venaient la consulter. يعني كيقول لنا بلي كتسكن تما واحد الشوافة، يعني تما عندها واحد الخضرة. ولي كارتي لي بلو ايروانيي، يعني دوك المناطق المشبوهه كيجيو عندها واحد العيالات كيطلبوا من عندها المساعده. Elle était voyante et quelque peu sorcière، يعني هي ساحره، هي شوافه نقدروا نقولوا عليها حتى ساحره. Adite de la confrérie des Gnawa Jean de Guinée، il s'offrait une fois par mois une séance de musique et de danse nègre. يعني كتجيب قناوه وكتخرج مره في الشهر، واحد الحصه موسيقيه وواحد الشطيح اللي هو كما كنقولوا حنايا واحد الرقص ديال الجذبه. دينياج دو بونجوان، هنا عندنا واحد الميتافور كيقول لنا سحب من داك البخور، يعني ميتافور يعني استعاره. امبليسي لا ميزون، كتعم ديك الدار، اليك خوطال اليك مبري، نو زومبيشي دو دورمير توت لاني، يعني ما بغاش تجينا النعاس الليله كامله. Je ne comprenais rien au rituel compliqué qui se déroulait au rez-de-chaussée، يعني أنا ما فهمت حتى شي بزاف داكشي اللي كيدور عندهم في السفلي. De notre fenêtre في النافذة ديالنا du deuxième étage، je distinguais à travers la fumée des aromates et les silhouettes gesticulées. Ils faisaient teinter leur instrument bizarre، يعني كيطلع كيريح في النافذة وكيجلس كيبقى كيطلع عليهم تما، كيبقى كيسمع واحد الموسيقى اللي هي عجيبه ولا غريبه. j'entendais des yo-yo كيسمع الزغاريت. les robes étaient tantôt bleu ciel tantôt rouge sont parfois d'un jaune flamboyant، يعني دوك الملابس اللي كيلبسوا، دوك القمايص اللي كيلبسوا هما زرق مختاش شويه بالحمر. لي لوندومان، يعني لوندومان راه كاين في لو ديسكور ديريكت و لو ديسكور انديريكت، كاينه دومان وكاينه لوندومان، يعني واحد النهار لا غدا ديال داك النهار. بحال دابا مثلا شهر واحد فيه واحد، يعني جوج في شهر واحد، يعني هذا كيتسمى لا غدا ديال واحد النهار بدات. هذاك هي لوندومان. لي لوندومان دو سي فيت، يعني الايام المقبله على ديك الحفله، ايتي دي جور مورن. هنا عندنا فيغور دو ستيل تا هو لا يغوري، يعني ايام ميته، ايام لا تموت. قال لنا بلو تريست اي بلو غري كو لي جور اوردينير، يعني متوتره بلي دوك الايام بلي هما خياليه.
je me levais de bonne heure pour aller au مسجد. يعني كنحس بواحد السعاده ملي كنمشي للمسجد. ايكول كورانيك كيقول لنا شنو هو هذا المسجد، يعني مدرسه قرانيه سيتوي ا دو با دو لا ميزون، بعيد على الدار ديالهم بواحد جوج منطقات. لي بغوي دو لا نوي غولي اونكور دو ما تيت، يعني داك الضجيج ديال ديك الليله كيتعاود ليا مره نو لي تورمونتي. يعني قال لنا هنايا لو ناراتور بلي جنو كيحبوا النظافه قبل ما يدخلوا كيشوفوا واحد اللمعان امبريسون. يعني سمعتنا واحد الفيغور اللي هو الريبيتيسيون اللي هو التكرار خوتي باش ما نطولوش. المهم واحد لي زيليمون اللي كيعطيو واحد الفكره لديك الشوافه باللي داك اللمعان هو اللي غادي يجلب ليها الكليان باش يجوا عندها بزاف. المهم دوك الكليان اللي كيجيو عندها ما جا عندها حتى شي واحد في دوك لي جوغ اللي كانت كتقول بلي غادي يجيو عندها، ما جا عندها حتى شي واحد. سمات داك الفصل بلا مورت سيزون، يعني الفصل الميت. هذه ايغوري فيغور دو ستيل. يعني قالت لينا بلي شحال هذه ملي كانوا كيجيو عندها علاش دي فيه الخدامون باش ما عارفين على حسب كتقول خاتم في يدي الزواج باش تزوج، الاخرى باش تنجح، الاخرى على حسب الزهر، الاخرى على حسب الحظ. المهم اخوتي هادشي اللي كان عندنا اليوم في هذا الفيديو هذا. شكرا بزاف اخوتي، سمحوا لي الا طولنا عليكم. شكرا.